من داك تجينا كاش promotion، تجينا هدايا عرض من الله، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تجينا تصوم عرفة، عندك سنة قبل وسنة بعد، عندك من داك عروض من الله سبحانه وتعالى. وحنا رانا تجار ونقابروا في هذوك العروض ونبيعوا ونشروا حتى ندخلوا الجنة إن شاء الله. إذا هذه حالتنا مع ربي سبحانه وتعالى، وهذا هو المسلم، هكذا المسلم تاجر مع الله. ابن القيم عنده كلام جميل جدا، يجيب كل آية والأحاديث التي تدل على أن الإنسان هو عبارة عن تاجر مع الله سبحانه وتعالى. كيفاش يتعاملوا التجار؟ يطيروا في السماء يصيدها في السماء، يقول كاين سلعه راح تباع، كاين les enchères هيك، كاين هذيك، كاين موسم لازم تخرج منها، تبيع السلعة هذه، حبس هذه، تهنى من هذه، solder هذه. فنانين فنانين، تحير انت كيفاش يفكروا، حياتهم هكذا دايرة هكذا. لانه علاش؟ عنده همه في الدنيا، عطانها كاع التفكير تاعو. انت كي تولي همك في الجنة تولي تطير في السماء، تقول هذاك هو يحتاج، دوكا كان نروح نقضي معاه الصالحة، نقوم عليه ندي اجر عظيم. ولو كان دوكا ربي سبحانه وتعالى جاب لنا عرفه، نصوم عرفه ندي عام وعام. اسمع، تولي انت فنان في التجارة مع الله باش تدخل الجنة.